استشهد ابوه، ايه، ضابط بالجيش، ايه، فاستشهد وكان بالاول ابتدائي، حتى ما ماخذ شهادة الاول. حبيبي، والله يا عمري، اصغر طفل ايش قد عمره عندك؟ والله الصغير عمره سنه استشهد. ليش راح تبكي؟ تريد تبكيني قبل العيد؟ ايه، بس والله يعني قلت لك اني يعني وضعيتي تختلف لانه كل شيء ما حصلت، هو استشهد واحنا يعني كل شيء ما حصلنا. يعني كل شيء ما؟ لا، لا قطعة أرض، لا شيء، لا، أبد أبد نهائيا. يعني صار لي 4 سنين أنا كل شيء ماكو. بديت أشتغل لأنه يعني على مود أكفي أهلي وأكفي مصاريف أولادي، فبديت أشتغل بالمحاماة وهاي عليها. الله يرزقك ويفتح. الله يسلمك حبيبتي. ويوفقك ويجعلك خيمه. يعني من هاي خلال قناتكم اناشد رئيس الوزراء انه يباوع على حالتي، لانه اني يعني لا عندي اخ ولا عندي اب، ابوي توفى وما عندي احد زين، فاتمنى يباوعون على حالتي، اتمنى يعني، وهو رائد بالجيش مو قليل، اي والله. صحه وعافيه ورزق. يخليك حبيبتي. الله الله يعوضك خير. الله يخليك حبيبتي، الله يسلمك. شلون رمضان وياك؟ شنو روتينك رمضان؟ والله هاي انا اروح للدوام، اي، ارجع. الف محاميه؟ ايه، ارجع التاف لاولادي، اي، وامي وياي زين، اي، هو بس والدتي واختي واحنا بالبيت وحدنا، اي، فسكنت ويا والدتي، هسه احنا يعني ويا امي كله وياها. بس انا اتمنى، يعني هذا ابني الكبير يقول: ماما، احنا شو وقت يصير عندنا بيت وحدي؟ شو وقت؟ اي، فيعني هاي اتمنى يعني من خلالها قناتكم بيوصل صوتي، لانه حاولت وتعبت وما وصلت اي شيء زين. ان شاء الله صوتك يوصل وتشوفين نتيجه وحل يا رب. كم طفل عندك؟ ثلاثة، هو هذا كبير وبنتي والصغير ابني اصغر من هاي بنتي، اي والله، اي. صحة وعافية إن شاء الله يا رب، يحفظك لهم ويقويك حتى تقدرين أنت على الدنيا، لأن الدنيا ما تريد لها واحد يبكي. اي والله. لا، واحد مصحصح لها. هسه انا كنت دافتة دا اشتري لهم ملابس للعيد، اي. ايش تحضرون؟ اي.